السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال الميكرو إيكونومي ديال السمستر 1. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي ندير لكم التصحيح ديال ليكزامان ديال سيسيون راتراباج ديال 2018 2019، يعني السنة الماضية، الخاصة بالأستاذة الشباني ديال كلية الاقتصاد ابن زور في أكادير. دونك على بركة الله نبداو بالإكزرسيس الأول. دونك هنا عندنا واحد لا فونكسيوناليتي اللي كتكتب على هذا الشكل: 10 اكس اس 1 على 2 اكريك اس 1 على 2 و غوفوني 10000 درهم، بي دو اكس 300 درهم، بي دو اكريك 500 درهم. دونك السؤال الاول: ان كونسوماتور راسيونيل. Un consommateur rationnel, un consommateur qui choisit la combinaison de biens X et Y qui lui permet de maximiser son utilité pour un budget donné. Donc, هذا جواب صحيح. Donc, أصحيحها. Un consommateur qui choisit la combinaison de biens X et Y qui lui permet de minimiser son budget avec un niveau d'utilité donné. هذا صحيحها. Un consommateur qui choisit la combinaison de biens X et Y qui lui permet de maximiser son utilité et de minimiser son budget. Donc, هذا الجواب صحيح. Le consommateur rationnel qui يراد les trois programmes. Donc, دابا نحاولوا نخدموا l'équilibre de consommateur باش نحدوا X و Y، يعني نخدموا بلا méthode de TMS ونخدموا هاد donc عندنا la méthode de TMS. les TMS XY qui يساوي l'utilité marginale de X là l'utilité marginale de Y qui يساوي P de X على P de Y sous contrainte le revenu R qui يساوي X P de X زائد Y P de Y. دونك نحاولوا نحسبوا تي ام اس ديال هاد لا فونكسيون. تي ام اس هو ليتيتي مارجينال اكس، يعني نشتقوا هادي بارابور ا اكس، نشتقوها اكس. دونك الاشتقاق ديال اكس 1 على 2 في 10 هي 5. دونك يبقى لنا 5. اشتقاق ديال اكس 1 على 2 قلنا 1 على 2 في 10 هي 5، و اكس 1 على 2 ناقص 1، يعني اكس اس ناقص 1 على 2. 5 في اكس اس ناقص 1 على 2. و إيكغيك راه ما كتشتق، كتبقى كونستون، يعني إيكغيك أس 1 على 2. بالنسبة ليوتيليتي مارجينال دو إيكغيك غنشتقو إيكغيك، يعني 10 غتبقى ثابتة، إكس 1 على 2 غتبقى ثابتة. اشتقاق ديال إيكغيك أس 1 على 2 هي 1 على 2 في 10 هي 5، و إيكغيك ناقص 1 على 2. دونك هي هادشي ديجا درناه في الكور وشرحتو، يعني ترجعو غير لي كور ديريكتومون. أنا ندير غير النتيجة. دونك إيكغيك أس ناقص 1 على 2 تتساوي بي دو اكس على بي دو ايكغيك. بي دو اكس اللي هو 300 و بي دو ايكغيك 500. دونك 300. دونك عندنا 300 لا 500. والكونترانت نعوضو فيه. الكونترانت دونك الغوفوني 10000 درهم كتساوي 300 اكس زائد 500 إيكغيك. دابا نخدمو غير على هادي. دونك هنا 5 غتمشي مع 5، هاد اكس اس ناقص 1 على 2 تنزل لتحت، غتغير الاشاره ديال الاس غتولي اكس اس 1 على 2، وهاد إيكغيك غطلع الفوق غتولي إيكغيك أس 1 على 2، يعني تي ام اس غيخرج ليا هو إيكغيك على إكس. دونك غادي يخرج ليا في تي ام اس إيكغيك على إكس كتساوي 300 على 500. 300 على 500. دونك كنخدمو غير على هادي بوحدها. من هنا نجبدو شحال كتساوي، شحال تتساوي إيكغيك بارابور ا إكس. دونك يخرج لنا أن إيكغيك تساوي 300 على 500 إكس.
دونك يعني ان يعني نجو نعوضو هنايا في الكونترانت إيكغيك بداكشي اللي لقينا، يعني 10000. دونك 10000 كتساوي 300 إكس زائد نعوضو إيكغيك بهاد الشي 300 لا 500 إكس مضروبة في هاد 500. دونك 500 تمشي مع 500 تبقى لي 300 إكس زائد 300 إكس، 300 إكس زائد 300 إكس هي 600 إكس. دونك يعني أن 10000 تساوي 600 إكس، 300 زائد 300 600 إكس. دونك يعني أن إكس إيطوال اللي كنقلبو عليها إكس نجمة هي 10000 على 600 يعني 16.66 هي إكس. وباش نجبدو القيمة ديال إيكغيك غنجيو نعوضو إكس بداكشي اللي لقينا. دونك إيكغيك كتساوي 300 نضربوها 16.66 على 500. دونك إيكغيك إيطوال غتخرج لينا كتساوي 10، غتخرج لكم 9.99999 يعني غتشدو 10. دونك هذا هو الجواب الصحيح، إكس 16.66 و إيكغيك 10. دونك هذا هو الجواب الصحيح هو بي. دابا نمشيو لكيستيون نيميرو 3 اللي هو ديتيرميني ليكواسيون دو لا كورب d'aنديفيرونس غوليي ا سو كونسوماتور. دونك كيفاش كنحدو ليكواسيون دو لا كورب d'aنديفيرونس؟ اول حاجه غنحسبو النيفو ديوتيليتي ماكسيمال بروكوري بار لا كونسوماسيون ديال هاد لي زينيتي اللي كيعطيو الكونسوماتور ليكيليبر ديالو. دونك يعني نجو الفونكسيون ديال ليوتيليتي نعوضو اكس ب 16.66 و إيكغيك ب 10 ونحسبو شحال يعطينا ديال ليوتيليتي. يعني غنديرو بحال هكدا 10 فوا إكس لقينا فيها 16.66 نديرو ليها 10.66 نديرو ليها أس 1/2 و إيكغيك لقينا فيها 10 في 10 نديرو حتى هي 1/2. دونك غنحسبو غيخرج ليا ليوتيليتي تقريبا 129. دونك هذا هو النيفو ديوتيليتي. دابا كيفاش نحدو ليكواسيون ديال لا كورب d'aنديفيرونس؟ غنخدم بان النيفو ديال ليوتيليتي هو هذا، يعني ان 129 غادي تساوي ليا 10 إكس أس 1/2 إيكغيك أس 1/2. دابا في ليكواسيون ديال لا كورب d'aنديفيرونس كنجبدو إيكغيك بدالة إكس، يعني غنديرو إيكغيك أس 1/2 كتساوي هاد 129 كنقسمها على 10 إكس أس 1/2. دونك باش نحيدو هاد خصنا نديرو إيكغيك، باش نحيدو إيكغيك غنديرو كل أس 2، يعني ندير هذا أس 2 وهذا أس 2، يعني غيبقى ليا إيكغيك أس تساوي هادي غتولي أس 1 129 لا 10 إكس أس 1/2 تو هادي أو كاري. ونحسبو يعني ان إيكغيك هاد ليكواسيون ديال لا كورب d'aنديفيرونس 129 أس 2 هي 16641. وهنا نفرقو الأس، 10 أس 2 هي 100 و إكس أس 1/2 كل أس 2 هي إكس، حتى واحد مع واحد على جوج في جوج هي 2/2 هي. دونك هاد ليكواسيون ديال لا كورب d'aنديفيرونس. دونك الجواب الصحيح هو هي أ. Question 4. Une courbe d'indifférence aux utilités héliogéométriques des poids représentatifs des combinaisons des biens de consommation X, Y donnant au consommateur le même niveau de satisfaction. Des points représentatifs de la fonction croissante, continue et croissante, la fonction utilité, et la courbe d'indifférence sera la représentation de la fonction utilité ou la fonction utilité quand elle fois une fonction croissante et continue. Aussi
de points représentatifs d'une fonction concave. La fonction utilité là هي concave. هذه صحيحة. نمشيو question numéro 5. Dans le cas d'une fonction de production, non, c'est pas cette fonction de production. هذه fonction de consommation. خطأ درتو الأستاذة. Fonction de consommation de coupe de glace. F les x, y, a, x os alpha, y os bêta. Donc, بالنسبة للكوب دو glace معروف أن la fonction d'utilité أن la courbe d'indifférence كيكون sous forme ديال واحد la courbe اللي هو décroissante et convexe. وكتكون pour le cas des biens substituables. يعني substituabilité اللي هي relative. Donc, الجواب الصح هو B. La courbe d'indifférence est convexe et illustre une substituabilité اللي هي relative entre le bien x et y. Question numéro 6. Pour le cas d'une fonction de consommation ou la fonction d'utilité, ماشي production, faute من عند البروف. linéaire f ل x y a زائد حيت linéaire راه زائد ماشي الضرب زائد. La courbe d'indifférence est une droite ascendante ou illustre une substituabilité parfaite. Donc خطأ. La courbe d'indifférence est une droite ascendante. خطأ. La courbe d'indifférence est une droite descendante. Et illustre une substituabilité parfaite. هذا هو الجواب الصحيح. La courbe d'indifférence تكون داير بحال هكا croix descendante تناقصي. Question pour une fonction de type Leontief. Leontief كتكون le cas de deux biens parfaitement complémentaires. La courbe d'indifférence تكون بحال هكا بحال L. يعني جوج ديال القطع اللي هما متعامدين. Donc الجواب الصحيح هنا هو la courbe d'indifférence est constituée de deux segments de droite perpendiculaires. يعني جوج قطع ديال المستقيمات اللي هما متعامدين ها هما et illustre une complémentarité parfaite. Donc الجواب الصحيح هو C. Donc هنايا l'automarginal de substitution x y. l'automarginal de substitution بهاد لا فونكسيون اللي عطاونا هنايا x l'automarginal de substitution كيما حسبنا هنا لقينا هو y على x. هذا هو l'automarginal de substitution y على x. دونك هنا بالنسبه للاستاذه اول حاجه انا ما فهمتش شنو بغات تقصد من هنا حيت تي ام اس راه ما كيساويش لا برودكتيفيتي مارجينال. تي ام اس راه كيساوي لوتيليتي مارجينال يعني لوتيليتي مارجينال دو اكس على لوتيليتي مارجينال دو ايغريك. يعني راه ما يمكنش تي ام اس اكس ايغريك يساوي برودكتيفيتي مارجينال دو اكس على لا برودكتيفيتي مارجينال دو ايغريك. يعني هنا خصها دير هكا لوتيليتي مارجينال دو اكس على لوتيليتي مارجينال دو ايغريك. دونك هنا الا كانت الاستاذه غير غلطات يعني بغات تقصد بها يوتيليتي راه الجواب الصحيح هو هاد بي حيت هذا هو التي ام اس ديال هاد لا فونكسيون هادي. اما الا كانت زعما قاصده انها دير هكا باش تلفكم راه الجواب الصحيح هو اوكين بروبوزيسيون. دونك هنا على حساب الاستاذه شنو بغات تقصد حيت التي ام اس راه ما كيساويش لا برودكتيفيتي مارجينال كيساوي لوتيليتي مارجينال. دونك يعني تنعتبر انا ان هاد بي هي صحيحه حيت نقول ان الاستاذه غلطات. دونك تي ام اس وعملت نجاوب على هاد الكيستيون هذا حيت كاين دي فوت في لي دوني عند البروف. دونك dans sa signification économique le taux marginal de substitution technique de x à y veut dire donc حسبنا ان تي ام اس x y يساوي y على x كتعني بان الكونسوماتور doit abandonner une unité de y pour obtenir une unité de x en gardant le même niveau de satisfaction. راه هذيك en gardant le même niveau de satisfaction راه très important مهمه. donc هنا شنو قالت لك le consommateur est prêt à abandonner une quantité de bien x pour acquérir une unité خطأ. le consommateur est prêt à abandonner une quantité de bien y pour acquérir une unité supplémentaire de x ولكن خاص ديك en gardant le même niveau de satisfaction حيت راه ضروري هاد الكونديسيون هادي يعني راه aucune proposition. soit un point de A de coordonnées واحد l'utilité marginale par rapport au bien marginal au bien x utilité marginale ce point est نمشيو l'utilité marginale de x نعوضو x بواحد و y بواحد. l'utilité marginale de x راه ديجا حسبناها هي هادي اش لقينا في الاول l'utilité marginale de x كتساوي 5 x أس ناقص واحد على جوج y أس واحد على جوج. دونك يعني أن l'utilité marginale de x دونك غنعوضو x بواحد و y بواحد يعني واحد أس ناقص واحد على جوج هي واحد وواحد أس واحد على جوج هي واحد يعني كتبقى لي 5. دونك الجواب الصحيح هو 5.
exercice 2 soit un consommateur عطاتنا واحد لا فونكسيون ديليتي 6 x اس 1 على 4 y اس 3 على 4 قال لك سؤال cette fonction de homogène de degré donc هذه fonction de courbe de Laplace اي فونكسيون على هذا الشكل هذا كورب دو كلاس راه توجور دوغري دوموجينيتي هو الفا زائد بيتا يعني الاس اللي يكون فوق اكس زائد الاس اللي فوق اكريك يعني دابا 1 على 4 زائد 3 على 4 يعني كتساوي 1 الفا كتساوي 1 La courbe de la demande de marché représente le lien entre les prix d'un bien et la quantité que le consommateur sont prêts à acheter à un moment donné وهذه صحيحه une série temporelle نو خطا حيت في الميكرو ايكونومي ستاندار ديما كنخدمو بوين فيكس يعني نيغليجاو لو طون يعني ما يمكنش نقول سيري temporelle la quantité d'un bien ou service que le consommateur achète à différents prix à une période donnée donc هذه صحيحه question numéro 13 l'équation de la courbe de la demande de bien x باش نحدوا ليكواسيون دو لا كورب دو لا دوموند كنخدموا تي ام اس بروغرام دو ماكسيميزاسيون ولكن ار بي دي اكس بي دي اي كنخدموها بمشاهيل كنخدموا بهم هكا مجاهيل يعني نجي ندير تي ام اس اكس اي اللي كيساوي ليتيليتي مارجينال دو اكس على ليتيليتي مارجينال دو اي يساوي بي دو اكس على بي دو y sous contrainte revenu x بي دو x زائد y بي دو y دونك نخدمو على هنايا هاد بي دو x بي دو y وهادي كنخدمو بهم هكا مجاهيل حسبو تي ام اس عاد ديرو الاشتقاق ديريكتومون غتخرج لكم ان تي ام اس هو y يخرج لكم تي ام اس هو y على 3 اكس المهم ديريكتومون غنديرها y على 3 اكس غديروا غير الاشتقاق وغتخرج لكم y على 3 اكس كتساوي بي دو اكس على بي دو اي كيفاش درت ليها درت غير الاشتقاق اشتقيت وبسطت وخرجت ليا دونك حنا بغينا y ب 3 اكس يعني ان y كتساوي 3 بي دو اكس اكس على بي دو y دونك شنو غنديرو غنجيو نعوضو y هنا في هاد الكونترانت يعني r كتساوي x بي دو x زائد y نعوضوها ب3 بي دو x في x على بي دو y عوضت y بداكشي في بي دو y دونك في بي دو y بي دو y غتختزل مع بي دو y غتخرج ليها r كتساوي x بي دو x زائد 3 x بي دو x يعني 4 x بي دو x حنا بغينا x لا دوموند هو x يعني x هي r على 4 بي دو x داك هذا هو لا دوموند ديال x الا قالت لينا لا دوموند دو y غنجيو نعوضو هنا x بداكشي اللي لقينا ونلقاو y دونك الجواب الصحيح هو ا نمشيو دابا لكيستيون 14 لا سيتو ريفوني دو بي x ماتيماتيكمون ايغال دونك هذه علاقه صحيحه لا ميم شوز بالنسبه للسيتا هي صحيحه الا كتلاحظوا مزيان راه نقدروا نجيبوا هاد كولي x هنا ونطلعوا هذه الفوق وهي هذه وبقى لنا نفس النتيجه حتى هذه صحيحه بالنسبه لإلاستيتي غوفوني دونك إلاستيتي غوفوني كيستيو 15 الا كتلاحظوا عندنا فونكسيون دو كوب دو كلاس ديما فونكسيون كوب دو كلاس بحال هذا الشكل فونكسيون دو كوب دو كلاس اللي كتكون هكا اي كتساوي ا اكس اس الفا y اس بيتا فإن الإلاستيسيتي غوفوني سواء ديال x ولا y كتساوي ديما واحد إلاستيسيتي بري سواء ديال x ولا y توجور كتساوي ناقص واحد و إلاستيسيتي بري كروازي سواء ديال x ولا y كتساوي زيرو عقلوا على هذه ديما سيرتو إلا كان عندكم كي سي ام وكان عندكم فونكسيون دو كوب دو كلاس كتكتب على هذا الشكل هذا ديريكتومون بلا ما تضيعوا راسكم بالاشتقاق والكالكيل دونك ديريكتومون النتيجه دونك هنا النتيجه إلاستيسيتي غوفوني هي واحد هو الجواب الصحيح دونك إلا كانت إلاستيسيتي غوفوني واحد يعني أن البيان اي نورمال دونك 16 معروفه
Donc, les revenus peut être exceptionnellement négatif dans le cas de un bien de GFN, ou l'effet de snobisme, donc AB. Un bien de GFN, le bien lorsque le prix augmente, la demande augmente. Lorsque la demande augmente suite à une augmentation de prix, donc des question numéro 19. donc العلاقة هي صحيحة بحدها إلا كتلاحظوا هي اللي نعتبرها صحيحة. دونك هنا لو كان دات ليا إيكغيك هنا لو كان دارت كونتيتي دو إيكغيك على بي دو إيكغيك تعتبر صحيحة، ولكن دات بي دو إيكغيك كونتيتي يعني خطأ. هنا إلاستيسيتي بري عندنا فونكسيون دو كوب دو غلاس كيما قلت لكم إلاستيسيتي بري كتساوي ناقص واحد. دونك الجواب صحيح هو بي. نتمنى أنكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي. كان معكم الأستاذ كريم إيكونوميست، وإلى اللقاء في فيديو مقبل بإذن الله تعالى.